وي. Allez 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 وليدات سكيتي وي. درار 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 درار، اسمع اسمع اسمع، سير سير، هذه واحد بركاوي عسيلة، بركاوي عسيلة، بركاوي عسيلة، بركاوي. شباب شباب، وليد القرتي، الله ظهر اخويا، فينك فينك فينك؟ السلام عليكم ورحمة الله. اكثر حاجة هذه. يلا حركوا شي حاجة. يلا يلا شباب، يلا يلا وليد، يلا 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 يلا، شي كلمة وليد، يلا. كلمة السي وليد. كنبغي نشكر اللاعبين على الروح ديالهم، وكنهديو هاد اللقب هذا للجمهور المغربي اللي كيعشق الكرة المغربية. كنهديو هاد اللقب لصاحب الجلالة، وكنتمناو يكون فرحان، وان شاء الله العقبة للمنتخب الاول ان شاء الله في الكاف. احترموا شوية، احترموا الدري الصوت ضرب. مفيد والله، مفيد والله، مفيد. يلا يلا. عاش الملك، عاش الملك، عاش الملك. ارجع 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 ارجع، احنا خذ خذ. Live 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 live. شد شد ذاك التليفون، شد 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 حتى ال live منك. سيرو خضر، سيرو خضر. اولا كيف قلتها في الندوة الصحفيه، هذا اللقب هذا كنهدوه الملك ديالنا، الرياضي الاول ديال المملكة الشريفة ديالنا، وكنشكر اللعابه كاملين على القتالية ديالهم، كلهم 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 داروا بصمه، حتى من هذا ما لعبش ولكن كان تصفيق الاشرف الدراري. ولكن ولا انا نعطيك البصمة ديالو. حاولوا حاولوا. عرفتي شنو هي البصمة ديالو؟ شناهي؟ كان كيرجع يشوف لنا الفار. انا نسولهم. اشرف اشرف، دابا السؤال ديالي على الكاس. اصح، حنا راه عندنا الالقاب بزاف اصح، ولكن هذا اغلى واحد. خويا اشرف، قول لنا شي حاجة على هذا اللقب هذا، اللقب غالي بزاف. اول شيء انا فرحان بزاف انني في وسط هذه المجموعة هذه. كنشكرهم بزاف، كنشكر اللعابه على الروح ديالهم، الروح القتالية ديالهم، والحمد لله. كنقول الجمهور تا هو شكرا بزاف على التشجيعات ديالكم، وكنقول للجمهور اللي تا هو في المغرب تا هما شكرا على التشجيعات تاعكم. الله يحفظك. وان شاء الله. السي أشرف. الله يحفظك الساطي، وهذا هو الهداف ديالنا، الهداف ديالنا، الهداف ديالنا بن عبيد. شي كلمة بن عبيد. انت ماشي كلمه، شي نويطه. سيميلاري، شكرا شكرا للجمهور اللي جا ساندنا. باش ندير بحال اشرف. شكرا للجمهور اللي جا ساندنا من اول البطوله، اللي ما قدرش يجي بقى مور التلفازه تا هو كيساندنا، شكرا ليه. وهذا الشيء راه فين هو ذاك الكاس راه ليهم، الشعب المغربي كامل، وكنتمناو من الله انكم تشجعونا وتبقاو ديما تشجعونا، وان شاء الله نشجعوا المنتخب الاول باش يدي la CAN ان شاء الله في المغرب ونفرحوا كاملين. وبغينا بن عبيد يضرب لنا الكمانجه، والله الا تعرف يضرب الكمانجه وحق الله، والله العظيم. سميتو ولد الحوات، ولد الحوات. اشرف، هذا السيد هذا كيضرب الكمانجه. الله. الاله المغربية. الله، ما شاء الله. وغادي يجي اليوم في العشاء وغادي يضرب لنا الكمانجه. ما شاء الله، ما شاء الله. تعال تعال تعال، حمزة المساوي، حمزة اجي اجي حمزة، اجي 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 البركاوي، اجي البركاوي، البركاوي، اجي اخويا، اجي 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 معايا. اجي حدايا صافي. شوف شوف، انا عندي سؤال واحد، كيف عملتي له ديك ال centre هذاك وعرفتي السيد واش يوصل ولا ما يوصلش؟ السر عنده هو، السر عنده هو. دينا السر اخي، ديك الضربة الراسية في المباراة السابقة. في الكارطه اللي كنلعبوا، السر عنده واحد الكارطه لعبناها في Coupe d'Arabe الاولى، والسر صدقات في Coupe d'Arabe الثانية. Coupe d'Arabe الاولى. راه كنا كنلعبوا كارطه الرامي انا وياه، ما صدقتش، دابا صدقت المرة الثانية في 2000. اسي اسي اسي، وينك وينك اسي وينك؟ اجي اخي اجي، الناس خصها تسمع لك، واش تبقى ساكت؟ واش غتسمعني؟ شنو خصك تسمع؟ شنو خصك تسمع؟ احساسك في هذه الليلة الرائعه؟ احساس، خلينا نهضروا، خلينا نهضروا. احساس رائع، الحمد لله توفقنا، جبنا الكاس. كنشكروا هاد الدراري على الاداء اللي قدموا، وكنشكروا الجماهير اللي جات تاعي. اش رايك في ال look؟ خابي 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 خابي. وقف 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 اخويا خابي، وقف معايا، شوف هذا ال look. وقف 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 وقف. جاك زوين؟ مع عجبك؟ الكاميرا أوه. عجبك؟ هذه من الصديق ديالي سميتو صابر، صابر الشاوني. هذا لينا وكنرجعوا ليه. الله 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 الله. غنربحوها، قال لنا تاخذوها غديروها غتربحوها، حنا درنا، حنا ربحنا. صابر، dédicace لك اخويا صابر. سيس وين؟ اجي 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 بوغرين، يلا الدراري، يلا يلا. باش باش. اعطينا عاد كل شيء كل شيء، اعطينا اعطينا، خلي ضرب الدارجة الدارجة ضرب. او اسامة ما عاد ماشي عنده، عاد ماشي عنده، عاد ماشي عنده، عاد ماشي عنده. يلا اعطينا رايك اليوم. الحمد لله، هادشي ديال الله، صافي. اسامة اسامة، شرح لي ذيك الهدف اخي، شرح لي ذيك الهدف، شرح لي فين شفتي الحارس؟ سنين خدام فيه اليوم. الله يحفظك، تستاهل تستاهل تستاهل. اجي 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 طبعا. تحية البيطه، مبروك علينا كاملين، الحمد لله. خلي صابر احسن 10 في المغرب، ديما مغرب، امي مازال الخير. ها لا، صيفط لها الرسالة، يلا. الله تتوحشك وبغيت امي. Quelle soirée, mon ami! Quelle soirée! Très belle soirée, on est très content. Félicitations. Merci, merci. Non mais moi, voilà, je peux rien ajouter de plus. Voilà, vous l'avez vu. On est très fiers de nous, on est très heureux. Voilà, on est dans le bus, voilà, tout le monde est content. Et الحمد لله, voilà, c'est le plus important à retenir. Merci beaucoup. ماشي. ها هو ها هو ها هو ها هو ما كيشبر لك الكره في نص الملعب. ها هو، حريمات يا حريمات يا حريمات، وينك يا حريمات؟ انا اخويا عييت. عارفك عييت، انا عييت اكثر منك، انا طيحت 10 كيلو. حلف. اه والله، باقي باقي كاين 100 باقي. الله يحفظك، بارك الله فيك اخويا. ماذا تقول للجمهور المغربي الذي استمتع معكم كثيرا؟ شكرا للجمهور المغربي، شكرا للشعب.